مساء الخير أحبتي في الله، إن شاء الله تكونوا كامل بخير وكامل بصحة جيدة يا رب العالمين. في هذا الفيديو حابة نشارك معكم وصفة من ألذ وأبسط الوصفات الفتة السورية. طبق غني والطعم بنين بزاف ولا يقاوم، مثالي كفطور عشاء خفيف وحتى كمقبلات في المناسبات. في هذا الفيديو رايحين تشوفوا طريقة تحضير صوص الطحينة بالثوم والليمون أو ملح الليمون، وكيفاش تخلي الخبز مقرمش وتزيين الفتة بشكل بسيط وراقي. ابقاو معاي شوفوا المقادير وكيفية التحضير. وكما راكم تشوفوا هنا عندي الحمص، أكيد رايحة نحط على حسب أفراد العائلة، وأنا عائلتي صغيرة وانتم أكيد بطبيعة الحال فيكم تضعفوا الكمية فقط لا غير كما راكم تشوفوا. وعندي هنا الطحينة، هذه هي الطحينة، هذه تباع في الأسواق، نخلي لكم في صندوق الوصف راني عملتها فيديو كيفية تحضير الطحينة، وإن شاء الله عملوها وعملوا هاد الوصفة وبزاف تاني تيجي معاكم ناجحة 100%. هذا فقط أنا وريت لكم لأني أنا ما عملتش الطحينة في الدار، شريتها وعملت هاد الوصفة كما راكم تشوفوا بهذا الشكل وبهذه الطريقة تكون الطحينة. عندي الخبز بطبيعة الحال أكيد على حسب أفراد العائلة نحط الخبز. عندي الثوم كما راكم تشوفوا، ما نحطوش الثوم كامل بطبيعة الحال كما قلت لكم على حسب الكمية اللي تحطوه. أنا حطيت 5 حبات في صوص ثوم كما راكم تشوفوا. وعندي هنا بابريكا، عندي شوية كمون. وهنا نبداو على بركة الله تحضير صوص الطحينة. كما راكم تشوفوا بعد ما ربيت الثوم عندي شوية ماء وعندي ملح الليمون وعندي شوية ملح وعندي الطحينة، وكما قلت لكم بديل ملح الليمون نص حبة نتاع الليمون تعصروها وتحطوها في هذا الخليط. كما راكم تشوفوا نحطوا الطحينة، وراني قلت لكم راني نخلي لكم في صندوق الوصف الطحينة كيفية تحضيرها. نحطوا الملح ونحطوا ملح الليمون ونحطوا الماء، نخلطوا المكونات مليح مليح كما راكم تشوفوا بهذا الشكل وبهذه الطريقة. هنا عندي راهي شوية كما نقولوا عاقدة، ما لازمش تكون هكذا، نزيدوا لها شوية ماء باش تكون بالقوام المطلوب كما راكم تشوفوا. هنا زدت لها شوية ماء وهذا القوام اللي لازم تكون بهذا الشكل وبهذه الطريقة. وبعد ما حضرت صوص الطحينة نخليوها على جانب. أكيد بطبيعة الحال نروحوا نغليو الحمص كي يطيب معانا ويكون واجد كما راكم تشوفوا هنا طاب معاي. نبداو نروحوا للخبز. الخبز ناخذ الكمية اللي نحتاجوها كما راكم تشوفوا، نقطعوا الخبز لقطع صغيرة، الخبز السوري لازم يكون كما راكم تشوفوا، ومن بعد نقليوه كما راكم تشوفوا بهذا الشكل وبهذه الطريقة. نقليوه ما شاء الله يجي مقرمش وبنين بزاف بزاف كما تشوفوا. بعد ما نخلص الكمية اللي معاي نجيبوا صحن، ولازم يكون عندنا زجاج بلاطو اللي عندكم، فقط الشرط الوحيد يكون عندكم زجاج ما يكونش بلاستيك. من بعد نقولكم وعلاش. كما راكم تشوفوا نحطوا الطبقة الأولى الخبز، ومن بعد نحطوا الطبقة الثانية الحمص، ونعاودوا نزيدوا نعاودوا نحطوا نفرشوا شوية هذاك الخبز، ونعاودوا نحطوا الطبقة الثانية حمص هكذا باش يكون متناسق كما راكم تشوفوا بهذا الشكل وبهذه الطريقة. وما شاء الله ما نقولكمش واحد البنة روعة روعة روعة. ومن بعد الخليط هذاك اللي كنا درناه من قبل وشفتوه نحطوه فوق هذا الخبز والحمص بهذا الشكل وبهذه الطريقة كما راكم تشوفوا. وتقعد اللمسات الأخيرة كما راكم تشوفوا. هنا بعد ما حطيت كل كمية الصوص اللي عملته نحطو القليل من الكمون كما شفتوا، ونزيد نحطو القليل من البابريكا، وهكذا نضيفوا له الزيت المغلي.
الزيت القلي ماشي زيت زيتون المغلي، يكون لازم سخون بزاف. هنا علاش قلت لكم شرط لازم يكون الصحن زجاج ما يكونش بلاستيك، فوالا، ويكون الطبق نتاعي واجد. نتمنى ان شاء الله عجبتكم هذه الوصفه ونالت رضاكم، واكيد ما تنسونيش بتعليقاتكم ولايكاتكم الجميله اللي ديما تفرحني وتشجعني. شهية طيبة للجميع، ودمتم في رعاية الله وحفظه. في أمان الله.